متعصب. شلنا اليوم بالحاره ما حدا عبرني، واللي بيفتح تمه معي بكلمه بدي ايدي والكف. شو؟ ايدي والكف. لمين هالحكي ابو بدر؟ لمين هالحكي؟ صاير عم يطلع صوتك يا بعدي. فوزية الله يوفقك، صحي من وشي اليوم ما بدي انزعلك مساكي فيني. ايوه انا اللي رح انزعلك مساك، ثاني مره صوتك ما بيعلى. روح افتح الباب. هذا اللي كان ناقص والله. سبحانك يا ربي، منيح اجا مين يخلصني. اهلين وسهلين اخي، امرني. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمه والاكرام. هون دار ابو بدر؟ وصلت اخي، هون بيت اب بدر. مين حضرتك؟ انا ابو الزين من قبضايات دوما، وجايك بشغله اخي. ايه اهلا وسهلا، شرف اخي، تفضل تفضل. خذوا لنا طريق، يلا يلا. شرف. وشلون بدك تعرف بأي غرفة؟ ايش بيعرفني؟ قلبت الغرف وأنا تحتاني بلاقي شيء. دواوين؟ عقد مطمورين بشي غرفة تحت الأرض. ولك أنت أمك ما قايلت لك إنه الجن راصدينا للجراء؟ شو اللي عم يسمعوا؟ نفس اللي عم أحكيه. ايه قالت لي انه الجن راصدينا للجرة. ايه بس مو يكون الجن، يكون زعيم الجن بحد ذاته راصدها للجرة. بدي امسكه وربطه واقدحه فلقه واخذ الجرة. وشلون هاي؟ بدك تفك بالأول الرصد تبع الجن. ايوه، يعني هي صار بدها واحد مكشوف عنه الحجاب. إيه شو عليه؟ جيب لك واحد مكشوف عنه الحجاب. بعدين تعال أقول لك، أنت إن شاء الله بدك تقضي ليها هيك قاعد لا شغلة ولا عملة، عاملي فيها قطع فرد شمام هوا. دير بالك، لأن أي زاحلة منك رح تجلقون لأهل الحارة. مشان هيك أنت لازم تشتغل. شو بدي اشتغل؟ معي امرك. ما قلت لي يا اخي ابو الزين، انت من وين حضرتك؟ من دوما ابي. الله محييك ومحيي اهل دوما كلياتهم والله. تسلم يا طيب، تسلم ابي. امرني يا اخي. اخي انا فتلت الشام كلها عليك، والحمد لله اني لقيتك. ايه الحمد لله لقيتني وما تعذبت اكثر من هيك، كان قلبي يعني بدي ينحرق عليه. الله لا يحرق لك قلب. إيه. اخي ابوك الله يرحمه. الله يرحمه ويحسن اليه بجاه الحبيب محمد، هو وكل الاموات تبعنا، الله يرحمه. امين. ايه كون متدين من ابي 200 وراه. ابوك كان متدين من ابي 200 ليره؟ شو بنا بدر؟ ابوك المتدين من ابي 200 وراه. ابي انا وهاي؟ متدين 200 ليره؟ وهي السند لك اقرا. ابي امتى متدين 200 ليره؟ بعمره بحياته ما كان معه 200 ليره. دخلك وين 200 ليره؟ ارجيني اياها. شو عم تاخذ علي يا ابو بدر؟ هي ما بتنقرا هيك، هي بتنقرا هيك. والله يا اخي انا ما بعرف اقرا. اخي خلينا نقوم عن شيخ الحاره، قوم. شو بدنا نعمل عن شيخ الحاره؟ بس يعني ابي مات وما قال لي انه متدين 200 ليره، كل عمره من وقت ما ولدت لوقت ما مات ما صرف 200 ليره. هي السند قدامك وانا حاضر اني احلف. لا حول ولا قوة الا بالله، بس يعني امتى تدين ال 200 ليره؟ اخي خذ لي طريق خلينا نروح، قوم. يلا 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 200 ليره. ويا لقامتك يا فوزية، ويا لقامتك يا فوزية 200 ورقة. من وين اجتنا هالمصيبة؟ من وين اجتنا هالمصيبة؟ السلام عليكم شيخي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلين أبو بدر، شلونك؟ والله الحمد لله يا شيخي. شيخي شوف لي هذا السند، الاخ هون عم بيقول انه ابوه متدين من ابي متدين من ابوه 200 ليره. 200 ليرة؟ ايش يا اخي 200 ليره، وهي السند شرف اقراه حتى تشوفه صح مو ملعوب فيه. السند مزبوط يا أبو بدر، وممهور من العادلية، يعني الزلمة حكيه مزبوط. بس بلا صغرى يا أخي ولا تاخذني، لازم أتأكد منك ومن وأنت، لا تزعل مني. حقك شيخي حقك، وإمتى ما بتحب تجي على دوما واسأل عني المختار. أبو بدر بدك تروح على دوما وتتأكد إنه هو الزلمة، وبس تأكدت إنه هو صاحب السند، ال 200 ليرة بدك تدفعه إنه هدول دين برقبتك. لك انا شو دخلني؟ ابي هو اللي متدين. بعدين يا شيخي انت بتعرف الحاله، انا من لي 200 ليره. هذا حكي تاني يا أبو بدر، أنت بدك توفي دين أبوك مشان الله يسامحك بالدنيا ويغفر له، بعدين الدين حق وواجب عليك تدفعه، يعني إذا الزلمة رضي يخصم لك شوي
فالله يبارك فيك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك يا شيخي أنت بتعرف البير وغطاء، أنا معي ليرة لحتى آكل. ما بتشوفني طول النهار عم بتناوب من جوعي، منين بدي أجيب له 200 ليرة؟ بعدين أبي وين صرف ال 200 ليرة؟ لازم يروح حدا معك اكيد. لا ما في داعي، واصل على الحاره روح ارجع لشوف شو قصه راس هالخروف وجيب مونه للرجال. طيب خليني اروح انا عواضه. عم اقول لك ما في داعي، خلاص انت بس عطي بالك وفتحوا عيونكم منيح. عاوزين شي يا رجال؟ سلامتك اكيد. الله معك. السلام عليكم. مع السلامه. دايما صحتين ابن عمي. صحة وقبرني ان شاء الله. انا ابن عمي. اسمعي انت وياها كأنه بيتمكن في بحصة، فبقوة شو القصة؟ شو لطفية خانو؟ شو الدبارة؟ ما في شيء ابدا ابن عمي. هدهد ارغي شو القصة؟ ما في شيء ابن عمي ابدا، ما في شيء. فايزة ولا قلي أنا ليش عم أعذب حالي؟ ليش عم باخذ وبعطي معكم؟ سعاد تعالي يا بي، تعالي قدم شقيتي، تعالي. أمرك يا أبي. إيه يا بي يا عمري أنتي، شو قصة أمك وخالاتك؟ هاتي لشوف. مين؟ أنا وحدة منهم؟ هاتي لشوف شو قالي. شو ها؟ عيدي ما فهمت؟ بدهم يمنوا على حاله؟ ياه لا تصدق ابن عمي، هي وحده فساده. والله لا قص لسانك، قص هلا بفرجيكي. خرسي سعاد صغيرة ما فسادة، بس انتوا اللي بترغوا. والله اللي بيقرب ناحة لبلبس عينتين والتنتين، عم تفهموا؟ اسمعي انتي وياها انا هلا رايح لعند بيت اهلي، وبس من رجعت بدكم تشرحوا لي اياها هي بالقلم نشرح شلون بدكم تأمنوا على حالكم، ماشي؟ ماشي ابن عمي. بدهم يأمنوا على حالهم، الله يخليك يا هذا ابن عمي. ناقص. والله عم تكذب. ايه ابن عمي. والله لموتك يا فساد. والله قص لك لسانك، قص. ايه مرجعي يا سعاد. والله بيقلب علي لأقول له لأبي. روحوا انا بورجيكي. ويا صالحة وما غمضت عيوني من امبارحة ولا شفت حبيبي أنا رايحة. خيرية اجا معتز. مرحبا يا مو. اهلين يا مو. يا مو شو قصة راس الخروف؟ فوتي اختك دلال بتحكي لك، انا واصله شوي لعند ام حاتم وراجعه. خير يا مو. هلا هون على الباب بدي احكي لك، فوتي لعند اختك ولا تروحي، عاوزتك ضروري. ماشي بس ما تطولي الله يخليكي. لا ان شاء الله. الله معك.
دلال عم على هالقصة. هي حكيت لك اياها من دقدق لسلام عليك، شو بدك اكثر من هيك؟ ولي على قامتي على هالعملة هي. ودخليك كبارية الحارة شو عملوا؟ مثل العادة قعدوا وحكوا، يعني شو بدهم يعملوا؟ شو بدهم يساووا؟ قولي لي. هلا هاد اللي طلع معك شو بدهم يعملوا؟ شو بدهم يساووا؟ قولي لي، لك حاكيني فهميني ليش عم تحكي من روس مناخيرك؟ انا عم بحكي من راس مناخيري؟ ايه انت عم تحكي من روس مناخيرك وما بدك تجاوبيني على شيء. ايه روحي اعملي لنا فنجان قهوه خلينا نبرقنا. حاكم على طول انت بتنشفي لي ريقي، الله ينشف ريقك يا حق. يوه ولك انا بنشف لك ريقي؟ ايه انت لسه بتساليني وين راحوا؟ وين اجوا؟ شو صار؟ امسكي لا طالعي لي خلاقي. يو دستور من خاطرك وما بيطلع خلقك. قومي اعملي لنا فنجان قهوه خلينا نشربه ونروح لعند ام بشير. حاكم الي جمعة زمان ما شفتها. ايه معناتها بنروح سوا وبنشربها هونيك. صحيح نسيت قلك، ام ظافر عازمتنا على قعده بالحمام. قعده بالحمام؟ ايه شو عليه؟ مرة مقدرة وصاحبة واجب، بنروح ليش ما نروح؟ بس امتى العزيمة؟ بعد بكره. ايه دخلي قلتي لها لسعاد؟ هلا وانا راجعه على البيت بمرق لعندها وبقول لها ماشي رح حط الملاية علي. جيبي لي كاسه مي طريقك الله يرضى عليك. لكن تلحلحي انت، شو ناقصك يعني ايد ولا رجل؟ مالك غريبة. قولي على عيونك شو قليلة واجب وكسلانة. والقايلة بلي محمد سمعتني. أنا جاي لعندك يا أم حاتم خصنص. خير ان شاء الله يا ام عصام، والله شغلتي لي بالي. الله لا يشغل لك بال، ما في شيء، بس مثل ما بتعرفي أرض الوقف راحت مع الفرنساوي وصندوق الحارة فضي، ما عاد في مصاري وهالفقرة ما عاد نابون شيء. والله حكيك مزبوط. يلا هلا بقوم بحط لك اللي فيه نصيب. طولي بالك وحدي الله، شغلة مو شغلة مونة يا أم حاتم. يوه لكن شو بدنا نعمل؟ أنا امبارح طول الليل ما نمت وأنا عم فكر. ايه وشو طلع معي؟ طلع معي إنه لازم نشتغل. نشتغل؟ إيه نشتغل. يوه وشو بدنا نشتغل ام عصام؟ بشكل عبي. إيه بشكل عبي، ومو بس أنا وإنتي رح نشتغل، كل نسوان الحارة لازم تشتغل. شو قلتي أم حاتم؟ شو عليه؟ الله يقدرنا على فعل الخير، وانا من ايدك هي لايدك هي. بس بدي اخذ شور ابن عمي. أنا واثقة إنه أبو حاتم ما راح يقول لا. جميلة يا جميلة، جميلة لك جميلة يا جميلة. يا وين راحت البنات؟ لك يا بنتي يا حبيبتي ليش كلمتي؟ استهدي بالرحمن، استنى ليجي ابن عمك، تاخدي صور وبتروحي بتشوفي اخواتك. حاضر بنت عمي. يبعت لها داء السلم زكي ألف ريال، يخرب بيتها شو بتحب اللت والعجن، هلا بتطلع بتلت من بيت لبيت. بس نحن لازم نعرف بنت عمي. لازم نعرف يا بنتي، بس مو هيك تدجلنا اياها داش، لازم تقلي إلي وبس يجي ابن عمك بنبقى بنفهم منه. يلا السلام عليكم. اهلين يا مو، عليكم السلام. اهلين يا واصل الله يرضى عليك. يعطيك العافيه ابن عمي. جميلة ليش عم تبكي؟ على اللي صار بالحارة تقبرني. شي وهي شو عرفك شو صار بالحارة؟ ان شاء الله بتتقطع ام زكي، هي اللي اجت وحكت. الله يصلحك ويهديك يا ام زكي. جميلة ما صار شي، شغلة اولاد صغار، واحد حاطط راس خروف على باب دكان بيت اهله، شو صار يعني؟ بس لو انه رجال من حقه حقيقي كان طلع وورجى وشه لاخواتك. شغلة ناكتة بتضايق عليكي، الله يوفقك، حطي لي الامي اكلها. امرك ابن عمي. يا مو برضايا عليك، خدها لبيت اهلها خليها تطمن. بس يا مو ما صار شي. لك ابني مهما كان بيضلوا اخواتها، وقد ما طمناها نحن ما رح يرتاح قلبها لتشوفهم. طيب هلا بس لاكل لقمه بوديها. لا يا مو، وصلها هلا بكون انا هيرت لك الاكل. تأمري يا مو، دخيله الحنون انا. الكل بده يشتغل يا مو، الكل. يا مو هي شغلة الفقرة. شغلة الفقرة؟ يا عب الشوم عليكي، على شو رافعة مناخيرك دخلك للسما؟ التواضع لله. وشو حينوبنا دخلك يا مو؟ اللي حينوبنا انه رح نقدم المعونة للفقرة وطلاب العلم والفرارية. لك بنتي ما عم تسألوا حالكم منين عم ياكلوا ويشربوا؟
إيه بس كمان انتي مرت عمي، كل ما اجى ابن عمي بتحطي له كل المونه وكل شيء بيلزم. لأيمتى لك بنتي؟ لأيمتى؟ لازم نسوان الحارة يعرفوا إنه عليهم واجب يو. معك حق يا مو، معك حق. يا مو أنا بدي آخذ شور ابن عمي. خدي شورته بريني، خدي شوره، وإذا قال لك لا تشتغلي لا تشتغلي.